شنو bon geste، معناها اكيد geste كيما هذا معناها ما ينجم يخليك كان فرحان، ما ينجم كان يخليك معناها la reconnaissance. Qu'est-ce qu'on demande plus معناها que la reconnaissance؟ الحمد لله، معناها خدمنا جمعيتنا، واحد ما ينجم يكون كان معناها تزيد تعطيك قوه، تزيد تعطيك معناها énergie باش ديما تسعى ما تعطي ما خير، ما تقدم ما خير. معناها je suis très reconnaissant، très touché، très ému معناها لل geste هذا. في الكلمة نتاعك عطيت des promesses، حكيت على ال titre، حكيت على الكاف، حكيت على ال coupe، donc ça laisse beaucoup de pression عليكم انتوما واكثر مسؤوليه. لا، اذا كان مسؤول في الترجي الرياضي التونسي ما يحكيش على ال titre، معناها ما المعنى؟ معناها même sans le dire، الترجي الرياضي التونسي تلعب على ال titre، معناها même sans le dire، l'objectif de الترجي نتاع الترجي الرياضي التونسي كي نقولوا Champions League ماهوش سر، معناها ويعاود معناها المرحلة الكبيرة اللي قام بها والمرور العالمية وبطولة العالم للانديه، هذا كان الهدف للترجي الرياضي التونسي. donc خلينا نقولوا الحكاية كلنا نستناو فيها، البونتو الناس الكل تحكي عليه، العالم حكى عليه، donc ما يسالش anecdote نرجعوا له البونتو معاك. الحمد لله، هو البونتو عنده برشا توا، بالطبيعة مش باش ننساه، حاجة باهيه على الاخر كي معناها كرموني عليه البونتو، عطاوني جايزة عليه. وكما قلت لك معناها ان شاء الله في كل ماتش نحاولوا نماركيو اهداف مزيانه، وان شاء الله نجيبوا 3 points في كل ماتش. وكما قلت، كما كنت نحكي، راهو كي حسين ياخذ meilleur joueur في l'Espérance اللي grâce ال groupe، وكي انا نماركي، وكي دريس ياخذ meilleur but زاد grâce ال groupe، هو اللي يعاونو باش ماركا بونتو كيكا، وكاو ديما يرجع الفضل لل groupe و staff الكل. على ال phase retour، ça y est، duel بينكم وبين l'Étoile lancé ولا مازال بكري على الكلمة هذيا وكل ماتش بحسابه؟ كل ماتش وماتشو، وكاو عندنا توا نلعبوا على ال coupe والبطوله، نحاولوا باش نرجعوا للبوديوم، باش نعاودوا نرجعوا l'Espérance لمجدها وكهو. bon، نقول لك ça fait énormément de plaisir باش اليوم نتكرم من l'Espérance.net، site كبير في تونس، peut-être celui le plus grand des supporters espérantistes. Donc فرحان برشا، الحمد لله، واحد من بعد ال carrière اللي عداها، اليوم فما عباد اللي راو بي وراو المجهودات اللي عملتهم، نشكرهم برشا. donc vraiment اليوم geste اللي عملوه l'Espérance.net بالنسبة لي انا inoubliable، ونشكرهم برشا عليه. خلينا نربط بين Saint-Valentin، وركز معايا، وعيد ميلادك وال cérémonie هذيا. خلينا نقولوا لنا حاجه، انسى الكاميرا اللي قدامك والميكرو، ما يسالش، نبدا بال Saint-Valentin. Bon، الحمد لله، Saint-Valentin عيد الحب هو اللي peut-être المحور نتاع الحياة نتاعنا، بلاش peut-être حب savoir كيفاش تكون عيشتنا، كيفاش نعيشوا. واحد ملي هو صغير يتربى على حب والديهم وبوهم، بعد يتعدى ب les étapes الكل لين يوصل لشريكة حياته، ومن بعد تدخل في الحب نتاع الصغار، ومن بعد انت في ال domaine نتاع الكورة الحب نتاع les supporters والقدر هذاك. من بعد هذيك حياتنا، الحمد لله. عيد الحب اقترن بعيد ميلادي، زاد اليوم بال geste نتاع l'Espérance.net. نجم نقول كان الحمد لله، ان شاء الله اللي تعبته في carrière ي ك joueur نلقاه من بعد في البقية نتاع المسيرة نتاعي. بنقول لامي وبابا اللي راني نحبكم برشا، اختي وزوز اخواتي راني نحبكم برشا، وصحابي زاد معز، مالك، عبدو، راني نحبكم برشا. كاو sinon célibataire وما عندي حد بعيد. Anniversaire ك الجمعة الجاية، célibataire؟ Anniversaire الجمعة الجاية و célibataire. تلانسي نداء مثال. اه؟ تلانسي نداء باش ما تكونش célibataire. لا لا، نلانسي نداء الجمهور l'Espérance، نقول له ان شاء الله تكونوا ديما حاضرين معنا في الاستاد، وان شاء الله ديما تشجعونا، وان شاء الله ديما معنا في الاطراح ان شاء الله. Orange.